السلام عليكم اخواتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. معنا اليوم راح نتقسم معكم الطاوله تاع الفطور تاعي. الطاوله البسيطه الاقتصاديه كما راكم تشوفوا من هاد المكونات. هاد شويه تاع الخضره، هادي لاباط فايتي 3 حبات البيض، كميه صغيره تاع الكفته وكميه فريمون صغيره تاع صدر الدجاج. عندي ربع صدر الدجاج، والدجاج تاعي هذا الصدر كان صغير بزاف، دونك فريمون كميه صغيره. دوك تشوفوا الاطباق اللي راح نحضرها معاكم. وعندي هاد الكركاس، كيما تقسمت معكم لا فيديو، ديك الكركاس اللي قلت لكم ما نقيسوهاش، نخلوها نبنوا بها الشوربه ولا الحريره تاعنا. انا بهاد الكميه اللي راكم تشوفوا فيها ما عاد الجبن، يعني الجبن مانيش حاطاته. راح ندير 3 اطباق، راح ندير الحريره ولا الشوربه، عولت ندير الشوربه، راح ندير طبق رئيسي، وراح ندير مملحه ليمونشون. دوك تشوفوهم معنا بهاد المكونات فقط. هنايا راح نروح نبدا الشوربه تاعي، ما راحش نتقاسم معكم الوصفه، يعني راح نفوت لكم، وريت لكم روتيني فقط. الوصفة راني متقاسمتها معاكم في الفيديوهات السابقة. هنايا نقول لكم حبيباتي متتبعاتي الغاليات، ان شاء الله هاد الطريقة تاع يعني هاد الوصفات وطريقة التقديم تاع الطاولة والتدابير اللي راني نقولهم لكم تاع الاقتصاد وكاع، ان شاء الله يكون نفعوكم، خاصة كش وحدة مبتدئة، يعني عروسة جديدة، هذا وين تزوجت، يعني مايش يعني مشي موالفة تصرف، كانت في دارها والديها يصرفوا هما يدبروا ريسانهم، كي تتزوج راح تجيها شويه صعيبه. ان شاء الله هاد الافكار وهاد كما قلت لكم هاد التدابير اللي راني نتقاسمها معكم يكونوا فادوكم. وخلوا لي في التعليق. وبغيت نقول لكم ايضا، يعني كما قلت لكم عندي جروب في الفيسبوك باسم مطبخ بنت زهرة، نفس الاسم القناة. كاين بعض مشتركاتي راهم مشاركين فيه ويحطوا لي التطبيقات تاعهم تاع الوصفات. نقول لكم ان شاء الله ربي يحفظكم، وفريمون راهم يفرحوني كي راهم يسيو وصفاتي ويرسلوا لي يقولوا لي نجحت لنا، وكاع يرسلوا لي دي فوتو. دونك بغيت نقول لمشتركاتي هنايا اللي مازال ما ينضموا لهذا الجروب في الفيسبوك، انضموا ليه فضلا وليس امرا بطبيعه الحال الا بغيتوا. والا كاش وصفه درتوها ونجحت لكم حطوا لي يعني الصور تاعها، راح ندير ان شاء الله في الفيديوهات القادمه راح ندير فيديو خاص بالتطبيقات تاع المشتركات. دونك اللي مازال ما تدخل ولا ما تشارك في الجروب تاعي تاع الفيسبوك، راح تدخل تنضم الى الجروب، تما نتبادلوا الوصفات ما بيناتنا. وهنايا نروحوا للوصفه تاعنا، الوصفه تاع اليوم، الوصفه الرئيسيه. عندي هذاك الربع صدر تاع الدجاج، كميه فريمون صغيره تاع الدجاج، درتها في الاشواغ، زدت عليها توم بودر، زدت مغرف صغيره تاع الثوم عادي يعني مرحي، زدت ايضا تابل تاع الدجاج، زدت سكنجبير، زدت الفلفل الكحل، ودرت معاها حبه تاع البيض، ودرت 2 مغارف كبار تاع لا شابلور. وهنايا اللي ما تبغيش لا شابلور راح تعوضها ب2 مغارف كبار تاع الروز يكون طايب، ولا البطاطا، يعني تغلي البطاطا ودير كميه صغيره تاع البطاطا. هنايا اللي بغات تزكي يعني الخليط تاعها وتجي وصفه اقتصاديه. سينو اللي عندها ولا بغات دير اللحم وحده، يعني صدر الدجاج وحده راح دير. انا كيما ولفتكم على الوصفات الاقتصاديه توجور بحاجه قليله وحاجه اقتصاديه، نخرجوا طويله راقيه وبنينه بطبيعه الحال. دوك تشوفوا يعني الطبق في الاخير يعني النتيجه تاعه في الاخير. هنايا هي الكميه اللي تحصلت عليها. هنا من نسيت ما قلت لكمش درت ايضا المعدنوس. نتأسف حبيباتي على هذا الصوت، لاخاطش ما زلت مريضة، وقلت حتى نريح ونسجل معاكم يعني ندير المونتاج تاع هاد لا فيديو، لكن طوالت الحالة شوية، قلت معليش نتقاسم مع حباباتي لا فيديو كش وحدة تدي فكرة ولا افكار يعني طاولة فطور ولا انا نبغي يعني نقدم لكم فيديوهات بكل طاقة ايجابية ويعني بالنشاط وكاع، لكن نتاسف لا غالب راني مريضة وطولت شوية الحالة، وقلت يعني ما نخليش مشتركاتي سورتو اللي يتبعوني يقارعوا وين تنحط فيديو، ما نخليهمش يقارعوا. ون
وهنايا راني شكلت هاد الكعكات ولا لي دونات كيما قال لي ولدي غير شافهم مسكين صافي لونطون راه يقول لي يعني ملي دخل رمضان يقول لي ماما ديري لنا لي دونات ديري لنا. لكن كيما راكم عارفين بيسك رمضان وكاع يعني قلت له صحة صحة راني مسكين عليه غير صحة صحة. مين شاف هاد الكعكات مالحين حسبهم دي دونات فرح قال لي يا ماما درتي لنا دي دونات وهما كعكات مالحين. دونك شكلتهم هكا في هاد لو مول تاع السيليكون. واللي ما عندهاش هاد لو مول تاع السيليكون دير في اي مول يكون عندها ولا اي شكل تاع المول يكون عندها ويعجبها هي، ولا تقدر قاعد تشكل هاد الكعكات بيديها. دوك نوري لكم انا في الاخر يعني شكلت حبه بيديها باش تشوفوا الطريقه. هنا من جهه الحشوه تاع لي مونشون راح يطيب. صراحه انا لي مونشون ما راحش نتقاسم معاكم في هاد لا فيديو الوصفه تاعهم لان الفيديو راح يجي طويل بزاف. دوك نحطوهم لكم في فيديو مفصل ان شاء الله. هو والتحليه راح نحطهم في فيديو مفصل. هنايا هي الطريقه اللي قلت لكم نشكلوهم باليد فقط. وبعد ما نشكلوا كامل الكميه اللي عندنا راح ندخلوها للمجمد. دونك نصيحه اللي تبغي دير هذه الوصفه راح ديرها شويه بكري باش تدخلها للمجمد تتماسك غايه يلق دوك الكعكات ولا لي دونات ولا يلق يتماسكوا عندنا غايه باش كي نديمولوهم باش نقلوهم ما راحش الشكل تاعهم يتخسر. سينو اللي دارتهم هكا في السيليكون تقد تدخلهم في لو فوغ تخاف يعني ديك الكفته ما طيبش عندها راح تدخلهم لو فوغ طيبهم بعد ما يطيبوا تخرجهم وديموليهم وتقليهم بالبيض ولا شابلور كيما نفس الطريقه اللي درتها معكم تاع لي زيسكيمو اللي راني دايرتهم معكم. لكن انا اليوم يعني ما راحش ندخلهم في لو فوغ. هنايا شوفوا الكميه اللي عطاتها لي بربع صدر الدجاج كميه فريمون صغيره. عطاتني هاد 8 تاع الكعكات ولا لي دونات كميه فريمون يعني لاباس بها بالنسبه لربع صدر الدجاج اللي درته. ولأفراد العائلة بزاف أكيد راح تضاعف الكمية. هنا راح نغطيها بورق السيليكون بطبيعة الحال باش ما كي ندخلوها للمجمد. يعني الا كنا دايرين حاجه في المجمد ما تتشربش ديك الريحه تاع الثوم ولا مام هادي يعني ما تشربش رائحه تاع المجمد. كنصيحه انا صراحه سواء الثلاجه ولا المجمد ما ندخلش حاجه يعني بلا ما نغطيها. الا كاع اي حاجه ندخلها نغطيها بورق السيليكون ما نبغيش هذيك الروائح يعني دي فوا كاين اللي يخلوا الماكله هكا عريانه يدخلوها بلا ما يغطوها كي تجي تحمي ولا تاكلي تستبني كاع كاع لي كو تاع الصوالح اللي كانوا عندك في الفريجيدار. انايا ما نبغيش صراحه نبغي كي ناكل حاجه نستبن بالطعم تاعها ما نستبنش حاجه واحده اخرى. دونك كنصيحه اي حاجه تدخلوها للثلاجه ولا المجمد غطوها. وهنايا عندنا يعني طاجين تاع الزيتون راح نديره معاكم باش نرافق هذوك الكعكات تاعي. في طاجين درت مغرف عفوا مغرف حبه صغيره تاع البصل. درت مغرف صغيره تاع الثوم يكون مرابياته حبه تاع الجزر. ودرت يعني ديك الكفتة كيما راكم تشوفوا خليت كمية صغيرة من الكفتة اللي درتها في لافارس راح نديرها ونخليهم يتقلوا مليح. درت الملح بطبيعة الحال فلفل الكحل. انا هاد الوصفه ديجا راني متقاسمتها معاكم لكن نديرها لكم اللي ما شافش الفيديو هنايا راح يشوفها. كيما قلت لكم فلفل الكحل درت شويه سكنجبير فلفل الاحمر كركم هنايا وخليت الخليط تاعي يتقلى. بعد ما زدت حبه تاع الجزر وزدت درت هذاك الزيتون. والزيتون كيما شفتوا الطريقه كي نشريه نديره في علبه تاع زجاجيه ونعمره بالماء وندير مغرف تاع الفرينه راح تتصلي هذيك الملوحيه تاع الزيتون. ديجا قلت لكم هاد التدبيره من قبل بغيت نذكركم بها. راح نخلي الزيتون تاعي يتقلى مليح من جهه لافارس تاعي بعد ما طابت درتها في طبسي تبرد لي. يلق توجور المملحات ولا كي نحشوهم يلق لافارس تكون بارده باش ما تقطعليش العجينه تاعي. هنا التحليه ايضا كيما قلت لكم ما تقاسمتش معاكم وريت لكم مقتطفات فقط ومن بعد نحط لكم الوصفه في فيديو مفصل. تحليه اقتصاديه بنينه بسيطه يعني غير بمكونات متواجده في البيت ولا فخاز كيما نعرفوا راهي وقتها.
لي مونشون هاهما لا ايضا بعد ما حليت لاباط فايتي تاعي وراح نحشي ندير الحشوه ونطيبهم. كما قلت لكم دوك نحط الفيديو مفصل. هنا نروحو الوصفة تاع خبزة الدار ولا كسرة تاع الدار بالسميد في الفوق، خبزة سهلة بلا عجين بلا دليك، يعني غير بالمغرف فقط وتتحضر عندكم. تجي خفيفة، تجي كل يعني كوم سي راكي تاكلي في بسكوي ولا فريمون تجي بنينة. هنايا عندي 2 كيسان تاع سميد متوسط. انا الزوج تاعي جاب لي هاد النوعيه، ماشي متوسط، رايحه للخشين، ما بين متوسط والخشين يعني. ديجا الطريقه راكم تشوفوا كي راني يعني نغربل فيه، ما بغاش يهود لي ديفيسيلمون باش قاعد يهود. من تما راني نقلي البطاطا باش نرافق دوك الكعيكات، دوك تشوفوا ايضا الطريقه كي غادي نديرها. دونك راح نغربل السميد تاعي، وكما قلت لكم من المستحسن يعني من الافضل ماشي من المستحسن زعما الا قديروها بالسميد يكون مويان، باسكو بهذا ما راحش تنجح عندكم غايه. راح ندير مغرف كبيره تاع الخميره الفوريه، راح ندير مغرف كبيره تاع لحظه ولا كيما حنا نقولوا الحليب المجفف. سينون اللي ما عندهاش حليب مجفف تلم هذا الخليط تاعها بالحليب. راح ندير مغرف كبيرة تاع السكر، الملح بطبيعة الحال، راح ندير كأس إلا ربع تاع الزيت. عفوا ماشي كأس إلا ربع، ربع كأس تاع الزيت وفقط. وراح ندير هنايا أنا بيسك كيما قلت لكم السميد تاعي خشين بزاف يعني غليظ، درت 2 كيسان تاع الماء تقريبا. لكن كيما نتوما الا درتو سميد متوسط راح ديروا كاس تاع الماء، كاس وربع تاع الماء، لان هاد العجينه راح تجي عجينه يعني سائله، ما راحش تجينا عجينه كيما تاع المطلوع، ولا راح تجي مطلوقه. دوك تشوفوا القوام تاعها في الاخير. انا هنايا جريتها كيما نعرفوا السميد يشرب، سورتو الا كان هاد السميد الخشين الغليظ هذا جاي تقريبا كي السميد تاع الشيشه اللي نخدموا به الشاميه. دونك انا جريتها وعرفت بلي غادي يشرب لي، وصراحه يعني لو طون لي خمرت وكاع تشربت لي كاع ديك السوائل. وبصح نتوما كيما قلت لكم الا درتوها بالسميد الرقيق ولا السميد المتوسط راح ديروا كاس الى كاس وربع تاع يعني تاع الماء على حسب النوعيه تاع السميد تاعكم. هنايا الكعيكات تاوعي بعد ما تجمدوا ديموليتهم، وهاد الطريقه انا ندير في ساشي الفرينه. انا سوا نقلي الحوت ولا هكا صوالح لي يعني الا نفوتهم في الفرينه باش نربحوا الوقت وبخاتيك بزاف. ندير كميه اللي نحتاجها وهكا بالكيس نخلط. راح ما نقعدش يعني غير بالحبه ندخلها ونخرجها في الفرينه، خاصه في الحوت. هاد الطريقه راح تنفعكم، انا نستعملها بزاف كي نبغي نقلي الحوت. ندير كيس وندير فيه كميه تاع الفرينه وندخل الحوت تاعي ولا كيما دروك الكعيكات نقعد نخلط فيها، راح كل حبه تتشرب لي الفرينه. هنا درتها في البيض ايضا نكهته بشويه توم بودر والملح والتابل تاع الدجاج، وعاود فوتهم الاشابلور وقليتهم على نار تكون متوسطه الى ناقصه باش الحبه تاعنا يعني هما راهم خضرين باش الحبه تطيب لي حتى للداخل. وهنا كنصيحه انا يعني الخطا اللي نديره نبغي يعني نقول لكم عليه باش ما تعاودوش الخطا تاعي. انا صراحه هاد الوصفات يعني تبان لي هكا وصفه ولا دي فوا صراحه نشوفو في اليوتيوب هكا ولا في الفيسبوك طابق، وما تكونش عندي الوصفه، ندي غير الفكره ولا ندي غير التصويره لكن نطبقها انا وحدي. دونك هنايا انا جبت كاع المولد تاعي وقعدت نقلي. دونك لو طون لي تنقله هادوك راح يديكونجلاو شويه. دونك كي غادي نقلوهم داك الجبن غادي يخرج منهم. كنصيحه قلوا الكميه الاولى ورجعوا لو مول تاعكم للكونجيلاتور باش يزيد يشد روحه. انا الحبات الوالا من كانوا مكونجلين غايه يعني متماسكين، الجبن ولا هذاك الكامونبير ما دابش وما خرجش. لكن الحبات الاخرين اللي خليتهم هكا في البوطاجي وقرعت حتى اللي قليت الحبات الاخرين ديكونجلات عندي شويه. دونك ديك الكفته طرات لي كي قليت الكميه الزاوجه تاعي. صراحه داك الكامونبير يعني داب وخرج لي كاع، لكن عطى ذوق رائع. ولكن احنا نقولوا شواله ما كانش باين في الحشوه لداخل، داب كاع وخرج على برا. دونك كنصيحه اللي تبغي تطبق هذه الوصفه
راح تقلي الكميه الاولى، والكميه الاخرى اللي بقات لها لو طون اللي تقلي هذيك راح تعاود ترجعها في المجمد. كما قلت لكم هاد النصائح انا اللي يعني غلطتهم، ولا كما قلت لكم انا والله صراحه هاد الوصفات يعني ندي فكره بالك نشوف صوره هكا تعجبني، انا ندير الفكره من راسي كيما يعني نديرها كيما نبغي انايا. وسي بوغ سا توجور حاجه الاولى كي ديروها توقعوا في الخطا، اكيد لاول مره راح ديروها، لكن انايا بيسك وقعت في الخطا راني نقول لكم الخطا تاعي باش نتوما ما تعاودوش وتنجح لكم هاد الطريقه. هنايا بعد ما قليت عندي ديك كميه صغيره تاع البطاطا، يعني 2 حبات متوسطين تاع البطاطا، راح نزيد عليهم حبه تاع البيض، راح نرجعهم كيما قلت لكم في لو مول تاع السيليكون بنفس الطريقه اللي درنا بهم هذيك الكفته تاع الدجاج. راح نديرهم هما ايضا على شكل كعكات ولا دي دونات باش نزين بهم الطبق. هنايا صايي يد وحده كيما حنا نقولوا المراه سيرتو اللي تكون وحدها مع التربيه ودير اطباق بزاف، دونك مالغري تدخل بكري الكوزينه لكن الوقت يغلبها دونك وليت نخدم غير بيديا باش نحوس على يعني نجيب فرشيطه ولا كيما حنا نقولوا مغرف ونقعد نخلط، وليت غير بيديا ونخدم باش نسرع يعني نسرع العمليه وباش يقضني الوقت باش نحضر طاويلتي قبل ما يأذن عليا. شكون اللي كيما انا تكون الاولى تخدم بالطبع والشان وبالمغرف، من بعد كي يقرب الوقت تولي شغل راكي تفوتي في مسابقه ولا تولي جري جري جري. نخدم بيديا ما كان لا مغرف، وكما يقول داك المثل كور وعطي العور. حاشا يعني حاشا الزوج تاعي وحاشا اولادي، لكن مثل هذا رانا نضحكوا فقط. هنايا كما شفتوا بعد ما الخبز تاعي ايضا كما شفتوا راه خمر وراح تشرب. شفتوا الاولى الكميه كان سائل بزاف، لكن كي قعد وخمر داك السميد تشرب لي كاع. سي بور سا انايا كثرت درت 2 كيسان، لكن كيما قلت لكم ونعاود الا كان سميد تاعكم متوسط ما راحش ديروا 2 كيسان، راح ديروا كاس الى كاس وربع ماكسيموم، يعني كحد اقصى. هنايا درت صفا البيض من الفوق، راح نزينها هكا بالجنجلان وراح ندخله للفوغ يكون مسخن مقبل على درجه حراره 200. انا راح نشعل عليه من الفوق ومن التحت حتى يطيب عندي ونخرجه ونقدمه معاكم. اذا حبيباتي هيا الكسره تاعنا. كما قلت لكم انا نوعيه السميد يعني كانت خشينه بزاف، دونك ما جاش فريمون خفيف كيما مداري لي يخرج لي كي نديرها بسميد متوسط، لكن جا مليح ينتكل يعني. جا شباب معنا ولادي يبغوا بزاف خبز تاع الدار، دونك كلاوه. وهنا هي الطاولة تاعي المتواضعة الاقتصادية والراقية أيضا من حيث التقديم. كما شفتوا بحاجة قليلة ونعمروا الطاولة تاعنا. لي مونشون أيضا عفوا الكعكات هما لا البطاطا ايضا بعد ما درتها وديموليتها هو الشكل تاعها. لي مونشون كذلك زينتهم بهاد يعني في الاطراف درت شويه مايونيز والجبن المبشور، دوك تسمعوا القرمشه تاعهم. راكم سمعتوا القرمشه تاع لي مونشون وشتو يعني التطبيق تاع العجينه المورقه تجي فريمون مقرمشه وتجي ناجحه وخفيفه. التحليه ايضا بسيطه واقتصاديه بمكونات موجوده في البيت، زيدوا معاها شويه تاع لي فريز كما نعرفوا لي فريز راهي متواجده. راح تفرحوا العائله تاعكم واطفالكم. انا خاصه ولدي الكبير يبغي بزاف هاد التحليات تاع بلاك خام ولا لي فريز. صراحه تقريبا ياكلهم غير هما، انا وبوه ناكلو يعني لاباغ تاعنا فقط، وهذيك الزياده كاع اللي يبقى ياكلها غير هما بصحته. احنا اصلا رانا نديرو هاد الاطباق ونتعبوا على جال العائله تاعنا، على جال ازواجنا اولادنا نبغوا نفرحوهم. اذا حبيباتي رانا وصلنا لنهايه الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم الاطباق اللي حضرتها معكم، وان شاء الله ايضا تكون عجبتكم الطاوله تاعي الاقتصاديه والبسيطه والراقيه. نقول لكم حبيباتي ما تنسونيش بالجيم والتعليق الجميل اللي يحفزني ويشجعني باش نقدم لكم الافضل. واذا ممكن لما لا يعني تشاركوا الفيديوهات تاعي ولا تبارطاجوا لي فيديو تاعي مع العائله ومع الاحباب اللي تعم الفائدة، وأيضا باش تزيد نسبة المشاركة، وهذا الشيء أيضا يزيد يحفزني أموان نتعبوا ونعرفوا باللي عندي مشتركات
وفيات راح يتبعوني وراح ينتظروني. هاد الشي راح يحفزني أكتر، ونرحب بكامل المشتركات تاعي ونشكرهم بزاف. ونقول لكم حبيباتي أيضا بيكم وبالتعليقات الجميلة تاعكم وبالتطبيقات اللي راكم تطبقوهم وترسلوهم لي، يشجعوني أكتر ويخلوني نبذل مجهود أكتر في تقديم الأفضل. نقول لكم صحة فطوركم ومع السلامة.